هاي ويلكم، هاي اشنو احوالكم؟ انا منيش نياك، معناتها نطيب بلاش فيكم، انتوا وحشكم ونطيب معكم. هذه كعبة طماطم، هذيك ديما نقصها انا. علاش؟ هذه c'est la recette نتاع ويو، مش حاجة صعيبة برشا. هذا ثوم قصيته انا، نطيشو شوية يقرب هكا يكون. هاي هذاك اللحم مفروم مع شوية فلفل بر العبيد، نقلي شوية مع الثوم باش ياخذ المطعم تاع الثوم بنين برشا، فهمتوني؟ هذوما كعبات زيتون، زيتون اكحل نقصو، فهمت؟ bien sûr، فهمت؟ نقص النار باش ما يقعدش يلعب على زبوبنا. هذايا شوية طماطم concentrée حليتها في الماء ساعة، فهمت؟ هذوما الطماطم normalement نحطهم هكا باش يبردوا شوية النار مع الزيت ما عادش، فهمت؟ يقعد في هون هكا يبرد شوية، هو فيه الماء طماطم، معناتها هوني الصوص نتاعو بدات تتريق. كيما ناخذوا عايش ولادي لوحة لوح، لوحة لوح، ندير مغرفة لوح. الزب يعني نهار نياك على الزب، هاو طاح البلاد كلها على الزب. كم هي نايك الزب تلعب، تنطلق ربك تتعرف شنو لا. هذا محشايش بتاع الزبي، كليل وزعتر وكل شيء، الطماطم وكل concentré tomate. صورني انا باش الشعب يشوف اللي الرئيس بتاعهم طيب لهم الزبي، فهمت؟ هاي نفوحوا شوية هكا، خليه يتقلى شوية وكل شيء. انا مع زيت زيتونه نحط له شوية زبده، فهمت؟ شوية زبده، فهمت ولا لا؟ الحار هو موجود مع غير هريسه في القرن، فلفل بر العبيد، اموره مليقره. هذيك بعد كما قلت لكم تتحل في الماء حكاية درجين، تغلي درجين في الماء سخون، فهمت؟ وريها له قادة بالعظم مش نتاعنا احنا، ولا نجموا نقديوها في تونس ولا ما نعرفش، فهمت؟ الدنيا شاختش شوية هكا، نعمل هكا انا، شوف كل واحد وكيفاش احتمل. نسيت هذا السوجا هذيك، فهمت؟ حط شوية هكا، فهمت؟ ونحطوا الطماطم الصوص نتاعنا، الطماطم هذيك concentré tomate، هذيك حليتها في الماء. هذا تنايف لناكل امه. Bon، هذه لوحة أخرى، شطر اللوحة، فهمتوا ولا لا؟ عيشة كحلة الدنيا الكل، دروا الولاد دينيك يطبل بيهم، ناكلهم نكسرهم كل، مش مشكل، فهمت؟ مش مشكلة لأنه مفيد. اش نعملوا احنا؟ نخليه كل ما اخوانا فما نوع من كل كمون مخلط حشايش هذوما باش بنين الكمون هذايا مع الطماطم، بحيث كيما نقولوها curry sauce ولا شو اسمه سكم القحم، فهمتوا ولا؟ نعمل هكا، مخليش كل مكرز النار والصوص وكل شيء. انا طيحت ها، ونزيد نطيح شوية ونعملوا هكا باش الطماطم ما تنقصش وكالصلصه، فهمت؟ ما تقعدش تطير في الحيوط ورا الزبي، وما كي الزبي الحيوط يا بنية قديمة وانت في الزبي. خاطر نقل دار اخرى، خاطر هذه تباعت ما نجمش نقبلها الكل، فهمت؟ عطاوني اجل نتاع عامين، ما نجمش نقبلها الفوق، وكنيسية هي. رجعوا لي شوية من فلوسي وش نشوف دويره صغيرة انا وعائلتي، اما هوني في البلاد بحول الله، فهمت ولا؟ خليوها تبكبك هكاك. اش نعملوا؟ حاجة اللي معناتها. ما ننساوهاش، فهمت؟ تمشي الفريجيدير وتجبد كعبة بيرة وتقول في زكمة.